أهلا بيكم، أخباركم عاملين إيه؟ الكحة والسعال واحتقان الحلق، الدوخة والصداع ووجع العضلات وآلام في الجسم، دي كلها أعراض لنزلات البرد أو الإنفلونزا أو التهابات الجهاز التنفسي عموما. في الفيديو ده هنتكلم عن أسباب الكحة والسعال واحتقان الحلق، وكمان هنتكلم عن نصايح عن طرق العلاج المختلفة. أول حاجة أسباب الكحة والسعال واحتقان الحلق، وهي زي ما احنا عارفين أعراض لنزلات البرد أو الإنفلونزا أو التهابات الجهاز التنفسي، وكمان ممكن تكون معاها أعراض تانية زي التهابات الحلق والتهابات الجيوب الأنفية أو الالتهاب الرئوي أو الالتهاب القصبة الهوائية. نيجي بقى لعلاج الكحة والسعال واحتقان الحلق. فيه طرق كتير للعلاج، أولها أدوية الكحة زي أدوية السعال الجاف اللي بتقلل من التهيج والاحتقان، ودي غالبا بتكون فيها مضادات الهستامين أو مواد زي الديكستروميثورفان أو الدايفينهيدرامين. كمان عندنا أدوية السعال وطارد البلغم، فيه كمان مزيلات الاحتقان زي الفينايل إفرين أو السودو إفيدرين. ممكن طبعا العدوى تكون بكتيرية، وده بيستلزم التدخل بالمضادات الحيوية. الجزء الثاني من العلاج وهو التدابير المنزلية، وده جزء مهم جدا ممكن يغنينا عن أخذ العلاج. والحاجة شرب الكثير من السوائل، واللي بيساعد في ترطيب الحلق وتخفيف البلغم. كمان برشح لك العسل، واللي بيساعد في تهدئة الحلق وتخفيف السعال وتفكيك البلغم. غرغرة المية والملح بتزيل الاحتقان وبتطهر الزور من الميكروبات، وكمان بتفكك البلغم. كمان عندنا ترطيب الهواء، وده من الحاجات اللي بتخفف من الاحتقان. انك تاخد قسط كافي من الراحة، ده ضروري جدا، لان النوم الكافي بيزود المناعة وبيسرع من عملية الشفاء. اهم من كل اللي فات الوقاية، وعشان نحمي نفسنا من الامراض دي واللي شبهها بنغسل الايدين بالماء والصابون بانتظام، وبنبعد عن الاشخاص المصابين بالبرد أو الكحة والسعال. لو السعال والاحتقان شديد ومستمر ولا يحدث أي تحسن، وكمان استمر لأكتر من أسبوع، يبقى لازم نطلب المشورة الطبية ضروري. في نصايح مهمة كمان بتسهل علينا النوم وبتخفف إزعاج أعراض الكحة والسعال. أول حاجة رفع الراس بمخدة أو وسادة إضافية، ترطيب الهواء. رقم 3، قبل ما تنام بتاخد الدواء بتاعك، سواء دواء الكحة أو خافض الحرارة. كمان في حاجة مهمة جدا، وهي إنك تشرب حاجة دافية زي ماء البابونج أو مغلي ورق الجوافة. ده كان كل حاجة معانا النهاردة. يا ريت تشارك المحتوى مع أصدقائك وتعمل إعجاب بالفيديو. أشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.